دايخه قوي. ايه ده؟ يا بنتي رموا عليها خلاص اهو، بس انا مش عارفه الباسورد بتاع موبايلها. بمظبط صباحها بصمة صباحها بسرعه. اهو فتح الحمد لله. شوفي بقى بتبعت الفلوس لمين. ايه ده؟ ايه؟ بتقول لاخوها اهي ان هي تبعت له الفلوس. بقى هي بتاخد الفلوس من بابا وبتبعتها لامها واخوها. يبقى زي ما قلت فعلا يا ريم، هي بتاخد الفلوس من بابا وتبعتها ليهم. طب هنعمل ايه؟ لازم نعرف بابا. طيب ماشي، انا هاخد الاسكانات دلوقتي وابعتها على موبايلي. شاطره، ابعتي. رقمك. امسحيهم. حاضر. بس هما كده اتبعتوا على موبايلي. ماشي، يلا بسرعه كده انتصر. تعالي يا ريم. بابا. بابا احنا عايزين نقولك على حاجه مهمه قوي. يا بابا. ايه الحاجة المهمة قوي دي؟ بصراحه كده مراتك بتاخد فلوس وبتروح تديها لاهلها. مراتي اسمها ماما. لا مش ماما يا بابا، دي مش مامتنا احنا. اتكلمي بأدب، اسمها ماما. وعرفتوا منين ان هي بتاخد الفلوس بتاعتي؟ احنا شفنا بعيننا كل حاجه، وكمان بتبعتها لاهلها وبتبعتها لاخوها. شفتوا ازاي كل حاجة بعينيكم؟ انت بص، اخوها بيرن عليها تاني عشان تبعت له فلوس تاني. شفتوا ازاي كل حاجة بعينيكم؟ ما احنا شفناها بالصدفه يا بابا على موبايلها. كانت هي بتعمل حاجه واحنا شفناها. وريني كده. اهو السكرينات. ايه اللي جاب السكرينات دي عندكم؟ هو انتوا شغالين في المخابرات؟ هو انتوا بتجسسوا عليها؟ حد طلب منكم تعملوا كده؟ ايوه يا بابا، عشان هي بتاخد فلوسك وبتديها لاخواتها. وكمان ما بتاخدش فلوسي. انا عارف هي بتعمل ايه، واخوها ده شغال معايا، وانا اللي بقول لها ادي الفلوس لاهلك. بص يا علي، انت من هنا ورايح انت شغال معانا. انا هبعت الفلوس على زهوه، ولما تحتاج فلوس تكلم زهوه على طول، لان التليفون بتاعي مش هيبقى متاح على طول. تمام ماشي. ماشي. مش عارف اقول لك ايه والله العظيم. انت انقذتني والله العظيم يا حبيبي، انت زي اخويا الصغير. ربنا يخليك. بس على طول كلم زهوه وما يتكسفش. اهم حاجه تنجز في الشغل، وانت لو محتاج حاجه برضو ليك انت تمام. كلمها برضو، هي هتتعامل معاك. خلاص ماشي، ما تقلقش. يعني كل حاجه انت قلت عليها انا هعملها بالظبط، ولو قدرت كمان الفلوس ده هخلي لك الضعف باذن الله. حبيبي يا علي، وانا واثق فيك. ماشي يا عم. يلا زي حاجه. سلام. بس بتاخد مصروفنا. مصروفكم؟ نخف كدب. مصروفكم كل يوم بتضيعوه، وانا شايفكم بعينيا وانتوا بتحطوا منوم ليها عشان خاطر تاخدوا الموبايل وتتجسسوا عليها. هو انا ايه مخلف مين؟ يا بابا بس افهمنا والله، احنا خايفين عليك. والله يا بابا خايفين عليك. خايفين عليا فتعملوا شغل عصابات، صح؟ لا. لا ايه شغل عصابات لما تحط المنوم؟ مين قال لكم على المنوم ده؟ وفرضا حطيت المنوم اتخدرت ماتت، انتوا هتعملوا ايه دلوقتي؟ هتخشوا الاحداث. ما تعملوش حاجه انتوا مش على درايه بيها، وتعالوا اسالوني هقول لكم انا بعمل كده ليه، او هي بتعمل كده ليه. امكم مش وحشه، امكم بتحبكم. دي مش ماما يا بابا برضه. تاني برضو قله الادب دي. لا يا لما بابا. اقول ماما يبقى ماما. لا يا بابا، دي مش ماما. خلاص يا ريم. الله. غلطانه ولا مش غلطانه يا ريم؟ غلطانه يا بابا. حلو. عشان غلطك ده انا النهارده هخصم من مصروفك اللي انت بتكدبي وبتقولي ان مرات ابوكي هي اللي بتاخده منك، صح؟ انا هاخده بقى واوزعه لوجه الله. يلا يا حبيبتي، يلا اتكل على الله. وانت معاها. لا وانت معاها، يلا. مصروفي. يلا.